سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكون اموركم هانيه. الناس جداد مرحبا بكم، انا هند. مؤخرا شاركت صور وفيديوهات لبعض النباتات اللي عندي، ولقيت انه كاين اهتمام كبير من عند البعض وتساؤلات على عالم النباتات، وقلت علاش لا ما نشاركش معكم التجربه الصغيره والبسيطه ديالي في هذا العالم هذا. اليوم اختاريت انا الفيديو يكون موجه خاصه للناس اللي كتعتبر نفسها مبتدئه في عالم النباتات، او للناس اللي كيشريو النباتات ديالهم وكيموتوا لهم في واحد الظرف زمني اللي هو قصير وما كيعرفوش علاش. ما غاديش نشارك كل شيء في هذا الفيديو هذه، ولكن بالتاكيد ان شاء الله الا قدرت نقدروا نديروا سلسله اللي غتكون كتكلم على النباتات، نصائح وتيبس اند هاكس اللي نقدروا نشاركوا مع بعضياتنا وتعمل الافاده في عالم النباتات. الحاجه الاساسيه الاولى اللي خصنا نعرفوها قبل ما نشريو اي نبته هو نختاروا المكان المخصص اللي غادي تعيش فيه. ففي المنزل ديالنا مثلا اولا في المكتب، كل مكان والنوعيه ديال الاضاءه اللي كتكون فيه. كاين اماكن اللي فيهم اضاءه متوسطه، بعض الاماكن كتدخلهم اشعه الشمس مباشره، والبعض الاخر كتكون الشمس طالعه ولكن كتدخل غير الاضاءه اللي كافيه لبعض النباتات باش يكبروا. درجه حراره داك المكان حتى هي عامل مهم، فكاين نباتات ما كيصبروش على الحراره، وكاين نباتات اللي مثلا ما كيصبروش على الرطوبه. ملي كنحددوا المكان ديالنا هنا جا الوقت باش نمشيو للمشتل. كاين انواع ديال المشاتل اولا الاماكن المخصصه لبيع النباتات بحال ايكيا مثلا. هنايا في هاد الاماكن هادو كنلقاو تاغ. هاد لي تاغ هما الوراق اللي كيكونوا مكتوبين فيهم بعض المعلومات اللي كيفيدوا الناس قبل ما يشريو النبته ديالهم. اختيارنا لشراء اي نبته ما كيكونش اعتباطي، يعني ماشي غير نشوفوا الحاله ديال الاوراق ديالها كيفاش دايره من برا وصافي ونحكموا عليها انها مزيانه وفي صحه جيده. لا، لازم اننا نتفقدوا حاله الجذور ديالها من الداخل. فمثلا كاين الناس اللي كيتشكاو علاش دائما كيموتوا ليا النباتات، يلاه كنجيبهم وانا كنرد لهم البال وكنسقيهم مزيان، علاش كيموتوا ليا؟ اغلب الاحيان علاش كيموتوا النباتات هي من هذه القضيه هذه، ما كيتقلبوش الجذور. كتشري النبته انت ديجا من ديك المكان كتكون بدات مسكينه كتحتضر، فمنين كتجي عندك نتايا للدار كتكون مساله وقت باش تمشي بحال. وهذه صراحه كتكون هي اول نصيحه كنصح بها الناس اللي كيدخلوا يسقسيوني في الانستغرام على كيفاش نختار النبته ولا نشري النبته، ولا انا شريت هذه النبته هذه وما عارفش كيفاش نربيها. فاول حاجه كنقول لهم قلبوا الجذور ديالها بعداك، عاد نشوفوا ديك الساعات حوايج اخرين. مبدئيا كاين بزاف ديال الانواع ديال الاسس اولا ديال لي بو اللي ما غنطرقش لهم صراحه في هذا الفيديو هذه، ان شاء الله في فيديو اخرى. ولكن انت ولا انت كمبتدئين ضروري خصكم تشريو بول اللي يكون فيه ثقوب في التحت باش كيسهل العمليات ديال خروج ديال الماء اللي كتكون النبته ما محتاجاش، هكذا ما يغملوش لينا ولا كيف ما كنقول انايا يخماجوا لنا الجذور، وهادشي كيؤدي للموت ديال النبته. نبدلوا بو اولا اسيس النبته غير فقط لاننا بغينا نعطيوها بيت ومكان جديد فين تكبر، ماشي شي حاجه اللي هي دائما مزيانه. فمني كنشريو النبته ديالنا من عند المشتل اولا المكان المخصص لبيع النباتات، كنلقاوهم انهم ديجا كاينين في واحد لو بو ديجا كيكونوا كيكبروا فيه. الا هزيتو وقلبتوا الجذور ديالهم غتلقاوهم باقيين يلاه كيديفلوباو يلاه كيكبروا، يعني خصكم ضروري تخليوهم في هذاك الاسيس حتى يديفلوبيو شويه الجذور ديالهم ويكبروا. عاد ديك الساعات كيكونوا محتاجين الاسيس واحد اخر جديد فين يزيدوا يكبروا. كيفاش نعرفوا انه حان الوقت باش نبدلوا الاسيس ديال النبته ديالنا؟ طريقه جد سهله، هي اننا كناخذوا الاسيس اللي بغينا نبدلو، كنبداو بالضغط عليه باش يتفك التراب منه، وكنجبدوه بشويه باش ما نديرونجيوش الجذور. كيف ما كتشوفوا كاين هاد النوعيه ديال الجذور اللي كيدوروا من التحت وعلى النبته، وكاين هاد النوع اللي كيدور غير على النبته. منين كتشوفوا هاد الحاله هذه كتعرفوا انه جا الوقت باش تبدلوا الاسيس.
خلينا نتفقوا على ان كل نبته والاحتياجات الخاصه ديالها في السقي كيف ما هي في الضوء، ولكن نقدر ننفعكم ببعض النصائح اللي اعتمدتهم في تربيه النباتات ديالي والحمد لله على هذه الساعه هما نافعين. اولا وهي ما بين كل جوج ديال السقيات كنتسنى حتى كينشف التراب ديال النبته ديالي مزيان عاد كنمشي نسقيها. ثاني طريقه هي انني نغرس الاسبوع ديالي في التربه باش نشوف واش فاتكه ولا لا، واذا كان الاسيس غارق كنحتاج خشبه بحال هذه باش نقدر نشوف لداخل واش كاين الماء ولا لا، واش محتاجه السقي ولا لا. كاين بزاف ديال الطرق باش نسقيو النباتات ديالنا، تقدر ديهم لحوض الاستحمام ولا الحوض فين كتغسل يديك تسقيهم مزيان تماك، اولا تسقيهم بهذه الطريقه هذه. وما نساوش انه كاين نباتات اللي كتحتاج غير رش رذاذ الماء باش تسقى. كاين بعض النباتات اللي كيحيدوا عليك عناء تفكير وكيعطيوك اشاره ديال انه جا الوقت للسقي، فكيهبطوا الاوراق ديالهم في اتجاه الارض وغير كتسقيهم كيعاودوا يرجعوا كيف ما كانوا. كيف ما قلنا كل نبته والاحتياجات والنوعيه ديال الاضاءه اللي كتبغي باش انها تنمو. ففي حاله ما انكم ما لقيتوش الورقه اللي هضرنا عليها في الاول اللي كتسمى التاغ، غادي تقدروا ديروا بحث صغير باي لغه في جوجل وغادي تعطيكم بزاف ديال المعلومات على النبته ديالكم ومن بينها شنو هو كميه ونوعيه الاضاءه اللي كتبغي. اهم حاجه ما خصكمش تغفلوا عليها وهي ان النباتات ما كيبغيوش انكم كل شويه تبقاو تبدلوا لهم المكان ديالهم، حيت هذا الشيء كيطلب منهم واحد المجهود اللي هو اضافي باش يتاقلموا على المكان الجديد، وهذا الشيء كيأثر سلبا على النمو ديالهم. ننصحكم بانكم تخليوهم في نفس المكان ولكن ما بين الفينه والاخرى، بقاو تدوروا الاسيس ديالكم وهكذا الضوء غيقيس كل اوراق النبته. ماشي كل الحشرات ضاره، ولكن بالنسبه للنباتات اللي كيعيشوا في البيت في وسط الدار او لا في المكتب ديالكم وماشي في الجرده، هنايا جل الحشرات كيكونوا مضره بهم. اذا لاحظتم ان الاوراق عشوا فيها بعض الحشرات، عندكم جوج ديال الحلول، يا اما تاخذوا شويه ديال الصابون مع الماء وترشوا الاوراق ديالكم ومن بعد تمسحوا بمنديل مبلل، او لا ترشوا بزيت النيم. في حاله ما اذا ما نفع لا الماء والصابون ولا زيت النيم، هنايا ضروري ومؤكد انكم تصوروا ديك الحشره، يا اما تقلبوا عليها في الانترنت او لا تمشيو لاقرب مشتل عندكم توريوه ديك التصويره باش غيعطيكم الحلول الناجحه باش تحاربوا ديك الحشرات. حيتاش الا خليتوها عرف ان النبته ديالك غادي تموت. وهنايا وصلت الفيديو ديالنا للنهايه، نتمنى نكون فتكم ولو بالقليل. نشوفكم في الفيديو الجايه، تهلاو في راسكم، سلامه.